الناس زعلانة إن أنا بقول على بعض الناس اللي هي مش عارفة تشتري كتاب ب1000 جنيه أو تشتري كورس ب1000 جنيه عندي. فبقول إن دول ناس ممكن تكون فشلة، فقيرة. الناس بيزعلوا ليه لما أنا بوصفك بالحالة اللي أنت عليها دلوقتي؟ على فكرة، أنا كنت في يوم من الأيام فقير، أنا كنت في يوم من الأيام فاشل زي حضرتك. بس الفرق بيني وبينك إن أنا اتحركت، طورت من نفسي، طلعت من الفشل. ال1000 جنيه اللي انت بالنسبة لك كارثة دي كانت في يوم من الأيام بالنسبة لي أصلا أكتر من مرتبي. تخيل بقى، يعني أنا كنت بقبض 900 جنيه في الشهر. النهاردة بفضل الله سبحانه وتعالى بعمل أرقام محترمة بالمصري وبالدولار. تمام؟ فإذا لما أقول لحضرتك إن أنت دلوقتي فاشل عشان أنت مش عارف تعمل حاجة معينة، ما تزعلش. انا مش بغلط في حضرتك، انا بخليك تفوق لنفسك. انت مبلط في الخط بقالك فترة، اصحى بقى وفوق لنفسك. برضو معرفتش او ما معكش ال1000 جنيه او ايا كان، جبت لك فرصة قلت لك يا سيدي تعالى الكتاب بتاعي اللي هو ب 999 جنيه ده، انت لو جبت 4 اشتروا الكتاب ده، يعني بعت 4 نسخ، هديك 1000 جنيه فودافون كاش او انستا باي على حسب ما انت عايز. فهساعدك ان انت تعمل 1000 جنيه، بعت اكتر هتعمل اكتر. برضو انت جاي تقول لي اصل الكتاب ده غالي، مين اللي هيدفع الرقم ده في كتاب؟ يبقى انت بالله عليك سيبك مني انا بقى، احكم انت بقى، يبقى انت فاشل وفقير ولا لا؟ انا هعمل لك ايه اكتر من كده؟ يعني انا هعمل لك ايه اكتر من كده؟ انت مش عايز تجتهد بربع جنيه عشان تنقذ نفسك من اللي انت فيه، وتزعل ان محمود مصطفى شحاته قال عليك فقير وفاشل. معلش يعني مع احترامي لحضرتك، ما في اكتر من 5000 شخص شافوا البوست اللي انا نزلته. ليه الناس اللي علقت دي بس هي اللي ما عجبهاش الكلام؟ يعني مثلا لو قلنا ان في 1000 واحد الكلام استفز ودخل غلط وقال كلام ما يصحش، يعني تمام، ودي حاجه انا عديتها عادي مفيش مشكله. ولكن في اكتر من 1000 شخص شافوا الكلام اللي انا كتبته، ولا اتعصبوا ولا اتنرفزوا ولا اتضايقوا. عارفين ليه؟ لان اللي على راسه بطحه بيحسس عليها. انا بقى دوست على الوجع اللي عندك، فانت بقى اللي هو ازاي تقول عليا كده؟ لا انا مكسل ومعيش 1000 جنيه بس ما تقولش عليا فاشل وفقير. اما اقول على حضرتك ايه؟ يعني لقب حضرتك يبقى ايه؟ في الزمن اللي احنا فيه ده ال1000 جنيه ما بتجيبش حاجه، ال1000 جنيه بقت ولا حاجه. انت بقى ال1000 جنيه دي مش هقول لك انك مش عارف تجيبها، لا انا واثق ان هي موجوده في محفظتك، واثق ان هي موجوده في حسابك اللي في البنك. بس عقليتك الفاشله بتخليك تصرف ال1000 جنيه بضمير مرتاح في المطعم الفلاني او في الملاهي او في الفسحه الفلانيه. انما عشان تشتري بيها كتاب في خبره 10 سنين عمليه، كتاب بيعلمك من A to Z في البيزنس، في الفلوس، في الاستثمار، في التسويق، في المبيعات، في ازاي تعلم ولادك وهم صغيرين الفلوس، في التطوير الذاتي، في تغيير عقليتك. كتاب هيبقى معاك طول العمر مرجع ليك. كتاب جايب لك فيه افكار مشاريع الخلاصه. لو معاك 3000 جنيه جايب لك مشروع تعمله ب 3000 جنيه، لو معاك مليون جنيه جايب لك مشروع ب1,000,000 جنيه. عامل لك دراسات جدوى، بعلمك ازاي تعمل دراسة جدوى للمشروع. وفي الاخر انت مش مصدق، انت بتشوف ان الفرصة اللي زي ديت ده نصب، ده بيضحك علينا، ده عايز يكسب مننا، ده هو معهوش فلوس. طب ما تعمل زيي. طيب يعني انت ليه زعلان؟ اعمل زي قلدني. انا ببيع الوهم، ببيع للناس اي كلام في اي حاجه. طب ما تقلدني وتعمل فلوس انت كمان. ولا حتى في دي انت فاشل برضه. شفت قد ايه انت فاشل وفقير؟ اصحى بقى وفوق لنفسك، كفايه كده.